نقول لك راهي يعني متاخرة، يعني على كل حال التاخر تاعها كان يعني بسبب الظروف تاع الفريق. الحمد لله الفريق انطلق في المشوار تاعو، التحضيرات تجري يعني هنا في الملعب تاع المشريه، يعني ما عملناش يعني تحضير خاص ولا، وان شاء الله هاي ماشية يعني على قدم وساق. انا كما يقول لك نعاودوا نسترجعوا التاخر هذا بالعام حصتين في النهار، يعني ماشية الامور ان شاء الله، ان شاء الله ماشية بخير ان شاء الله.